بسم الله، السلام عليكم. هادي appartement في ميموزا، deux appartements في appartement وحده مشروكين، titre واحد، 312 متر la superficie، les terrasses، trois terrasses، الحمامات أربعة، séjour، jacuzzi، يعني كلشي معتبر كما كتشوفوا. هادي la cuisine، دخلنا la cuisine، هذا séjour هنا او صالون اللي بغيتي ديرو. من بعد كاين un salon حداه. appartement خصها صبغة صافي، هو السيد اللي مولاها ديال هاد les couleurs عاجبينو، تبدل غير les couleurs، اذواق، كتبقى مسألة اذواق. هنا deux vasques كاينين هنا غزالين، مرايا. هنا une toilette، يعني اللوان وصافي. انا نظريا ما الا سبت اللون غتكون رائعة. هنا une chambre خارج كطلع، كاين جوج les sorties د la terrasse، هادي وحده مسدودة، غادي نوريها لكم ان شاء الله. تدخل من هنا كتخرج كتلقى عاوتاني هاد la chambre، هادي chambre à coucher، هادي هي chambre parentale، هي اللي فيها jacuzzi، la clim، la vue unique. هادي جات في ال huitième étage، jacuzzi، الشمس خلاص بلا ما نحاولو نقولو الشمس ولا هي باينة. la terrasse خرجوا لها، تيراس كبيرة غزالة. كنعتذروا على التصوير شوية الترعاد لان التليفون اللي باش كنصور طفاليه، ماشي ما شارجيتوش، وحاولت نستعمل التليفون الاخر jacuzzi. ولكن المهم انكم كنوصل لكم le produit كيما هو، كتاخذوا فكرة. لهذا الحمام او الضوء ما فيهاش، يعني حتى l'éclairage ناقص شوية، ما المهم الفكرة كتوصلكم. هذه une autre chambre، بيت اخر. كما انا اللي شت بعيني، يعني صباغه اللي خصها ما خصها حتى شي حاجة اخرى، غزاله ولا تصبغات غتولي حاجة اخرى. و الا بغى الانسان يزيد اصلاحات اخرى راه ممكن، كل واحد وذوقو، كل واحد كيفاش كيبغي تكون الامور. هذا واحد petit balcon جاي لهاد la chambre هادي، الهواء مهويه من جميع الجهات، الشمس من جميع الجهات. ال huitième étage راه باين l'ascenseur، وكاين garage voitures، يعني شي راه الباب مسدود داز اللي ديال la terrasse deuxième. هادي الدخلة، هادي بحال كتقول الشقة الاولى والشقه الثانية حداها، وعندهم titre واحد هي هادي وتشاركوهم. كتدخل كتلقى اليسار حتى هي la cuisine، انا séjour، لهي la terrasse كتبان، بالكون على la cuisine، هنا حمام على الدخلة على اليمين، كاين vasque وكاين حمام، ها la douche. يعني هنا séjour حدا une chambre، chambre راه ما كاينش الضو كما كتشوفوا، شميشه ضاربه مشمشاعه. هنا la chambre على داك la terrasse، حنا نخرجوا لها من الباب الاخر، طلعوا هذاك الشارع الكبير ديال شارع محمد الخامس، هادي ميموزا le centre de la ville. هنا كاين هاد ال séjour هذا. حنا كنخرجو لهاد la terrasse هادي، تقدر دير فيها les pots، تقدر. هانتوما كما كتشوفو. هنا une autre chambre كبيرة. كما قلت لكم الصباغة كتبقى مسألة أذواق، وكل واحد واش كيعجبو. والإنسان فاش كيشري الصباغة راه ماشي شي حاجة كبيرة، يعني كيدير بذوقو. هنا une cuisine عاوتاني أخرى، deux cuisines فيها 312، راه ما ساهلاش. les villas ما كيتبانش فيهم 312. appartement غزالة. وكتبقى 180 مليون.